नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मरहबन बिकुम फ़ी लिक़ाइन जदीद मिन लिक़ाआति दुरूसिल लुग़तिल अरबिय्या तहत अशराफ अकादमिय्यतिल जौहरी। मौज़ूअना व महत्ततुना अल-यौम हिवार हौल मुकालमा हातिफिय्या। هذا الحوار مشتمل على مكالمة هاتفية. المكالمة مكالمة هاتفية، هناك مثلا رجل يكون متصل والآخر يكون متلقي. الرجل الذي يريد الاتصال وهو يخرج جواله ويضغط على لوحة المفاتيح رقمه، ثم بعد ذلك فيرن جوال المتلقي وهو بالخيار إن شاء قبل بالاتصال وإن شاء رفضها. فإذا ضغط زر القبول فبعد ذلك جرت تجري بينهما مكالمة هاتفية. وهذا ما نتكلم اليوم باللغة العربية، كيف نستعمله وكيف أساليبها. هيا نبدأ على بركة الله تعالى. الأول الثاني: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف الأحوال وكيف الصحة؟ كيف الأحوال وكيف الصحة؟ कैसी हालत है और सेहत कैसी है। صحة هذا من باب الضرب يضرب الصحة يصح صحة وصحيحا. معناه فلان صح سليما خاليا من المرض أو العيب أو الشك. مثلا إذا كان الإنسان يكون صحيحا فهو يكون سليما خاليا بعيدا من الأمراض أو العيب. وهذا إذا كان الخبر يكون صحيحا فهو أيضا خاليا من الشك. مثلا هناك كثير من الأخبار يذاعون ينتشرون في مجمعتنا حول الإذاعات. يقال هذه إذاعة. إن كنت تريد أن تأكد، يقال في العربية تأكد من صحة الأخبار. وأيضا الصحة، مثلا يقال فلان يتمتع بصحة جيدة. مثلا زيد يتمتع بصحة جيدة، مثلا كانت صحته جيدة وهو ليس مريض وليس فيه عيب، ما شاء الله، صحته جيدة عالية مرتفعة، يقال فهو يتمتع بصحته. وإذا هناك أنت وجدت ورأيت كثيرا في علبات التدخين مكتوب عليها التدخين مضر بالصحة. स्मोकिंग सेहत के लिए नुकसानदा है। التدخين مضر بالصحة माना مضر بسلامة جسم الإنسان. وأيضا يقال أنشأت وزارة الصحة مستشفيات جديدة. هذا صحة. الثاني: بخير وعافية من معي. مثلا هناك جاء الاتصال
فبعد ذلك رفعت يعني وضغطت زر الإجابة ورفعت الجوال وتقول من معي، يعني أنا لا أعرف كمن معي على الخط، من يتكلمني، يعني من يتصل بي، يعني من أنت. وهو يقول أما عرفتني حتى الآن. الأول أما عرفتني حتى الآن، يعني अभी तक मुझे नहीं पहचाना आपने. سامحني لم تتسن لي معرفتك. سامحني يعني عفوا، أنا أريد العفو. لم تتسن لي معرفتك يعني لم تتهيأ، لم تتيسر، لم تتيسر لي معرفتك، لم تتيسر لي معرفتك يعني मैं आपको नहीं पहचान पाया. أما ظهر اسمي على شاشة جوالك، مثلا إذا جاء الاتصال في جوالك، هناك على شاشة الجوال يظهر اسم المتصل أو رقمه، فبهذا الشيء أنت تستطيع أن تعرف من المتصل بك، يعني من يتصل بك. هذا يقول أما ظهر اسمي. ظهر يظهر ظهرا وظهورا، هذا من باب فتح يفتح، معناه تبين وبرز، اتضح بعد الخفاء. هناك الشيء الذي يكون بعد الخفاء يتبين ويبرز ويتضح، يقال ظهر. مثلا ظهر على الأمر يعني اطلع عليه، يعني زيد ظهر على الأمر يعني اطلع عليه. وأيضا ظهر على عدوه يعني غلبه، يعني ظهر على عدوه. مثلا حركة الحماس ظهرت على عدوه إسرائيل الصهيونية المحتلة. وأيضا هناك لفظ شاشة. شاشة هذا يعني سكرين، في الأردية يقال سكرين. هناك الشاشة أصلا ستار تعرض عليه الأفلام. هناك في السينما هناك يكون ستارة كبيرة عريضة وسيعة تعرض عليه الأفلام، وهذا الشيء الذي تعرض عليه الأفلام يقال لها الشاشة سكرين. ظهر الرقم فقط من غير اسم، يعني ظهر على شاشة جوالي فقط اسم، يعني رقمك، رقم الجوال، موبايل نمبر، من غير اسم يعني بغير اسم، يعني فقط ظهر رقمك وما ظهر اسمك. عفوا ذكرني من حضرتك، मुझे याद दिलाएं, बताएं कि आप कौन हैं. من حضرتك. ذكر يذكر تذكير معنى جعله يذكرها، किसी को याद दिलाना. وأيضا معنى ذكر يذكر تذكير معناه أيضا يعني وعظهم. مثلا فلان الإمام يذكر الناس في حلقة المسجد، يعني فلان يذكر الناس في حلقة المسجد يعني يعظهم. وأيضا ذكر معنى ذكر الكلمة يعني صيرها من المذكر. هناك مثلا الطالب كتب كلمة مؤنثا، وبعد تدقيق وتفحيص الأستاذ يقوله ذكر هذه الكلمة، يعني ذكره، يعني ذكر، يعني هذه الكلمة ليست مؤنثا بل مذكرا، فلهذا ذكر الكلمة مذكر بناء. الأول يقول أنا زميلك في الدراسة كنا في صف واحد. يا أخي أنا زميلك في الدراسة، كنا في صف واحد في المدرسة، يعني كنا ندرس في صف واحد. عفوا صوتك متقطع وما فهمت كلامك. تقطع يتقطع تقطع يعني كترة، لا أستطيع أن أفهم كلامك. الآن هل تحسن الصوت؟ تحسن معناه تزين تجمل. تحسن حاله يعني حالة شي هنا. تحسنت وضعيته يعني تحسنت أحوالهم. مثلا يقال الطالب يعني فلان يتحسن مستواه الدراسي
يوما بعد يوم يعني يترقى، يعني يتحسن مستواه الدراسي يوما بعد يوم، يعني يترقى. وأيضا يقال فلان صحته في تحسن مستمر، يعني في تدرج من حسن إلى أحسن. وأيضا يقول الآن هل تحسن الصوت؟ صوتك مشوش يا أخي. شوش يشوش تشويش معناه يعني خلته الأمر، يعني أساء ترتيبه. التشويش التخليط، مشوش من الكلام يعني غير المرتب. الكلام الذي يكون غير المرتب يقال مشوش من الكلام. وأيضا مضطرب يعني غير مستقيم، غير واضح، مبهم. مشوش يعني غير واضح. فعابد الاتصال، دوبارة कॉल कीजिए. طيب سأتصل بك بعد لحظة يعني بعد قليل. أنا في انتظارك. عفوا الشبكة ضعيفة عندي ولذا كان صوتي يتقطع. الشبكة ضعيفة قليلة. شبكة معنى الشبكات شباك وشبكات، يعني هو يعني هي خيوط متشابكة تستعمل لصيد السمك. خيوط متشابكة تستعمل لصيد السمك. مثلا يقال اتسعت شبكة خطوط السكة الحديدية في البلاد. شبكة يعني. وأيضا أدخلت إصلاحات مهمة على شبكة الطرق. وأيضا يقال عمت شبكة الهاتف كل الأقاليم. شبكة الهاتف موبايل سيجنال. وأيضا يقال شبكة تجسس، يعني طائفة من الأشخاص يشتركون ويشتبكون في أعمال سرية. هذه الشبكة. حياك الله يعني رفع مقامك لا بأس، ولكن لم تعرفني بنفسك. أنا فلان، أعرفتني الآن؟ نعم عرفتك جيد. أين أنت هذه الأيام؟ आजकल कहाँ हो? نحن في رحلة دعوية في قرية نائية. हम जो है वो एक तबलीगी सफ़र में हैं, रिहला दाविया तबलीग में. फ़ी क़रिया नाइया, दूर गाँव में. नाइया हादा मिन बाब नसर यंसुर. ना यनू नौ यानी अथक़लहु अमालहु यानी बउदा يعني نا والرجل أي بعد الرجل. وأيضا هذا نا ينيء نيء، هذا مثلا يقال لحم نيء يعني اللحم الذي لم ينضج، वो गोश्त जो नहीं पका. وأيضا من باب مفعل ناء ينائي مناءة معناه باعده يعني دافع عنه. والبث فيها يكاد ينعدم. البث يعني إرسال إذاعي تلفزيوني يعني सिग्नल इसमें न होने के बराबर है. तक़ब्बल अल्लाहु मिन्क अर्जू अन तज़कुरनी बिखालिस दुआई, अपने खालिस दुआओं में याद रखें. व अना कज़ालिक ला तंसाना मिन दुआई सालिह. यस्सर अल्लाहु अलैका, अल्लाह आपको पर काम आसान करते हैं. वस्तअमलक लिखिदमत दीनिही व इबादतिही. इस्तअमल मानाहु यानी जअलहु आमिलन, इत्तख़ज़हु आमिलन. अपने दीन की खिदमत और अपने बंदों की खिदमत के लिए आपको कबूल करें. अस्तौदिउकल्लाह वफ़ी अमानिल्लाह यानी अस्तौदिउकल्लाह वफ़ी अमानिल्लाह.